لو انت بتشتغل في مصنع ميه او تعرف حد بيشتغل في مصنع ميه او عصير او مياه غازيه، فالنهارده انا جايب لك برنامج والله تحفه وهيفيدك، وابعته وشيره لكل حبايبك اللي شغالين في المجال ده، لان التطبيق ده تطبيق مجاني بالذكاء الاصطناعي واكثر شهره ومكسر الدنيا. عشان ما اضيعش وقتك ادي التطبيق. هتفتح التطبيق ده فيه لغه عربي وانجليزي. خلينا ندخل دي لوحه القياده ونشوف ده شريط المهام والتنبيهات. ده مستوى الاداء بتاع الخطوط الانتاج، وده رسم بياني للخطوط الانتاج وانت بتغيره من هنا. بتختار من هنا الكفاءه او الاو او اي، وبتختار. ودي المواد الخام، ده الانتاج التام، دي التنبيهات الذكيه اللي بتقول لك الماده الخام بتاعتك هتخلص في خلال وقت قد ايه، وبتدي تنبيهات باللون الاخضر والاصفر والاحمر للمواد الخطره اللي مدتها قليله جدا. وده تحليل للاداء بتاع خطوط الانتاج. وهنا ده تحليل الأعطال والكفاءات والأعطال والتوقفات بتاع خطوط الإنتاج. وطبعا أنت هنا بتختار الخط ويعرض لك الأعطال بتاعته إن كان لاين 1 أو لاين 2. بسرعة كده من غير ما أطول عليكم، خلينا ندخل ونشوف إزاي تعمل التطبيق ده وإزاي تنشئ مصنعك بنفسك من الاول. وطبعا التطبيق ده امن جدا، وانت اللي بتحط كلمه السر، وانت اللي بتحط الاي دي بتاع المصنع، وانت اللي بتدخل كل حاجه في سريه وامان تام وخصوصيه. طيب دلوقتي هندخل على ازاي تنشئ مصنعك وازاي تحط البيانات بتاعتك. هتدخل على الصفحه دي فيها سياسه الخصوصيه وفيها الدعم الفني، هتتصل بيا لو في اي مشكله قابلتك. هندخل هنا على خطوه انشاء مصنع جديد، وخلينا بالانجليزي عشان لو حد غير عربي يعني بيشوف الفيديو. ده طبعا مدعوم بلغتين عربي وانجليزي. هنكتب هنا ادمن، اليوزر نيم ادمن، والباسورد سمارت اندرسكور فاكتوري. تعمل اوبن. دي خطوات انشاء المصنع. اول حاجه هتحط اسم المصنع. دي البيانات الاولانيه ستيب 1 دي بتاع المصنع. هنكتب اسم المصنع، هنسميه اي اسم. انت هتكتب اسم مصنعك، انا هكتب اي اسم مثلا السلام. هنكتبه بالعربي طبعا. الاول الفاكتوري كود، حط الكود بتاع اللي انت عاوزه. عاوز تحط الايميل والمكان طبعا مش مهم، عاوز تحطهم هتحطهم. ورقم التليفون. هنا بقى الفاكتوري ادمن اكونت. ده مهم جدا ان انت هتكتب او اليوزر نيم اللي انت هتدخل بيه. تمام. هنكتب اي اسم. الباسورد هتحطها، هتعمل تأكيد للباسورد هتحطها مرة تانية. طيب هنا بقى ده الباسورد للناس اللي هم الوظائف اللي انت هتخليها تدخل او المشغلين. ده بتاع الستور كيبر. حط اي حاجة انت عاوزها. هيدخل باليوزر نيم اللي هو البرودكشن. ده الستور اس تي او، وده الكواليتي. دول اللي هتديهم للناس اللي هيشتغلوا معاك تحت او في خط الانتاج. تمام. هندخل بعد كده على الخطوة التانية اللي هو إضافة خط إنتاج وإضافة صنف. هنعمل add production line. ده مثال. هنعمل مثلا أنت ممكن تحط عدد اللي أنت عاوزه من خطوط الإنتاج وعدد الأصناف اللي أنت عاوزه. إحنا هنعمل عشان التجربة هنعمل خط إنتاج واحد فيه صنفين مثلا. اسم الخط بالعربي اكتب أنت أي اسم. أنا هكتب الخط الأول بالإنجليزي لاين 1. الكود حط الكود اللي أنت عاوزه. خلاص ضفنا كده خط الإنتاج. عاوزين نضيف له الأصناف فنعمل add product. البرودكت انت هتيجي هنا تختار اي صنف انت اللي موجود عندك. دي اصناف متخزنه كل الاصناف. انا هعمل مثلا 200 مللي كرتون. هتلاقيه بيتغير هنا 200 مللي كرتون. حط البرودكت كود بتاعك، اي كود اللي انت شغال بيه. حطيت 200. طيب هضيف كمان صنف على نفس الخط. هحط مثلا شرينك 330. هنا هيتغير شرينك 330 وهكذا. هكتب 201. تعالى بقى الخطوة اللي بعدها نربط الأصناف بخطوط الإنتاج. طبعا أنا عشان خط واحد أنت هتحط كذا خط، أكتر من خط هيطلع لك هنا لاين 1 ولاين 2 ولاين 3 اللي أنت عاوزه. أنا هضيف الصنف ده والصنف ده. دول شغالين على خط الإنتاج. طب عاوز أعمل أشوف بقى الصنف ده اللي هو ال 200 مللي كرتون سرعته كام على خط الإنتاج، وليكن 40,000 مثلا. حط السرعة بتاعتك. والشرينك 330 مللي 35,000 برضه. حط السرعة اللي عندك.
تمام، حطيت السرعات وحطيت الأصناف، أدخل بعد كده على خطوة المواد الخام والبوم. البوم ده مهم جدا ولازم تركز فيه وتكون مجهزه قبل ما تعمل الحاجات دي. هضيف أنا المواد الخام بتاعتي. أول حاجة أنا بضيف عندي بريفورم الكود. حط الكود اللي أنت عاوزه 300. ده بالقطعة، الحجم 200 مللي لأن بريفورم 200 مللي. أدي بريفورم. المينيمم ستوك حط اللي أنت عاوزه برضو. هنحط مثلا 100,000 مينيمم ستوك. بعد كده نضيف مادة خام تانية. نختار الكاب الغطا. الكود بتاعي 301. طبعا الغطا ده عام جنرال، مش على صنف ده بالقطعة. أنا غطا. هحط المينيمم خليها 200,000. 200,000. تمام. بعد كده هضيف ندخل بعد كده على الليبل 302. ده 200 مللي. ليبل 200 مللي بالقطعة. ليبل 200 مللي مينيمم ستوك 100,000. هضيف بعد كده بعد الليبل هضيف. أنا شغال كرتون يبقى هضيف كرتون. الكود بتاعي 303. ده الكرتون بالقطعة. كرتون 200 مللي. كرتون 200 مللي. تمام. هنقول أقل حاجة 15,000 مثلا. بعد كده نضيف اللي بعده. هضيف. خلينا قلنا بريفورم ليبل كاب كرتون. طبعا ما فيش شرينك وما فيش شرينك ديفايدر. كرتون جلو. الغيرة بتاع الكرتون خليها 304. غير الكرتون طبعا جنرال. غير الكرتون بقى بالوزن. الغيرة دايما بالوزن. والمينيمم ستوك بتاعتي هقول 100 كيلو. بعد كده أضيف غير الليبل. هنا جلو. ليبل جلو 305. طبعا ده جنرال برضو وده بالوزن. غير الليبل وأقول 306. لا لا سوري. المينيمم ستوك بتاعي هيكون 100 كيلو برضو. طبعا انت بتحط على حسب المواصفات اللي عندك. حطينا غير الليبل وغير الكرتون. هندخل على خلينا على الشرينك فيلم اللي هو ستريتش فيلم. خلي بالك من الحته دي. الشرينك فيلم اللي هو الاستريتش فيلم، وده انا عامله بالوزن لان هو مفيش قطع ثابته. الكود بتاعه هيكون 306. وده طبعا جنرال برضو. المينيمم ستوك 150 كيلو. تعالى ندخل بقى على الخط التاني او على الصنف التاني برضو هنضيفه هنا. هنعمل برفورم 330 ملي اللي هو 307. ده 330 بالقطعة. ده اتغير 330 مينيمم ستوك 100,000. هنضيف الغطا ضفناه خلاص. هنضيف الليبل. هنا ليبل كود 308. طبعا ده 330 ملي ليبل. هنا هيتغير. تمام. المينيمم ستوك بتاعي 100,000. طيب هنضيف بقى الشرينك عشان احنا قلنا شرينك 330. شرينك كود بتاعي 309. شرينك 330. ده بالقطعة بعدد الرولات. خلي بالك في ده هنقول مثلا 20 رول مينيمم ستوك. بعد كده هنضيف الشرينك ديفايدر هنقول مثلا 310. ده شرينك ديفايدر ده جنرال وبالبيس فاصل شرينك هنقول 15,000. ندخل بعد كده على المرحلة اللي بعدها.
هنا ده مهم جدا، البوم. طيب انا عندي كرتون 200 مللي، الديفولت بتاعه 48 حبه في الكرتونه. تمام. الكرتونه بتحتاج بريفورم 48، بتحتاج كاب 48، بتحتاج ليبل 48. وزن الليبل حط النسب اللي عندك. انا عندي النسبه مثلا 00 6 من 1000 جرام لكل ازازه او كل جاروره. طيب جلو كرتون، انا عندي في جلو كرتون عندي هنقول 4 جرام للكرتونه. الشرينك هنا كم شرينكه في الباليت؟ في ال 200 مللي، في ال 200 مللي في الشرينك فيلم في الاسترتش. في ال 200 مللي عندي 96 كرتونه في الباليت. كل وزن ستريتش، كل باليت بتاخد 200 جرام ستريتش. طبعا انت بتحط القيمه اللي عندك. نيجي على الشرينك 330، عندي 20 حبه، ودي الحاجات اللي احنا قلنا عليها. الليبل انا عندي 00 هنقول 8 من 1000 جرام. عندي رول الشرينك، طبعا انت بتحطه زي ما انت عاوز، 1800 اللي عندك، 1800 واحدة في الرول. والشرينك ديفايدر 7 على حسب اللي عندك برضو. طيب هنا كام شرينكة في البالت؟ وزن الشرينك 200. تمام. الخطوة اللي بعدها ده البريك اللي عندك. انا عندي مثلا انت بتحط من الساعة، انت بتبدأ، شوف انت بتبدأ كام وبتاخد وقت قد ايه. انا ببدأ من 8، هنقول مثلا ل 8 ونص، ده تجهيز خط. وبعد كده من الساعة 12 مثلا للساعة 1، ده البريك الأول. البريك التاني اللي هو من الساعة 9 ل10. حط بقى اللي انت عاوزه يعني، اللي عندك. ندخل على الأدمن. طيب الخطوة اللي هو ستيب 6، الأدمن إيميل. الإيميل ده اللي انت هتحطه، اللي التقارير هتروحه أسبوعيا. لو انت عاوز تضيف حد من الإدارة تبعت له التقارير بتاع الإنتاج، بتضيفه هنا وتنبعت له التقارير على حسب. بمجرد ما التقرير يكون جاهز تعمل سند يروح له على طول. انا هلغي الخطوه دي. هنا بقى الريفيو بتاعك لازم تتاكد ان هو تمام. انا عندي اسم المصنع واسم خطوط الانتاج والاصناف، عربي وانجليزي. اهم خطوه بقى واهم حاجه لما تعمل كونفيرم، اهم حاجه تاخد بالك من دي، الباسورد. الفاكتوري اي دي ده اهم حاجه، لان انت هتدخل بالفاكتوري اي دي بتاعك، هتشوف رقم كام وتدخل بيه، والباسورد اللي هتدخل بيها، واليوزر نيم بتاعك اللي انت حاطه. تمام. بعد كده خلاص، كده انت انشأت مصنعك وتم بحمد الله. هنيجي هنا هندخل هنختار الاي دي بتاعنا 2، اليوزر نيم سيد، الباسورد، بسم الله. اسم المصنع بتاعك اهوت اللي احنا انشأناه. هتشوف حاجات جميلة جدا. طبعا دي المواد الخام اللي احنا اضفناها، ودي التحليلات. وانا هسيب لك بقى المفاجأة ان انت هتشوفها لما تدخل. هتشوف هنستعرض مع بعض، بس هتشوف المفاجآت. ادي الاصناف، الرو ماتيريالز والفينيشد جودز. طبعا كل ده صفار دلوقتي لان احنا ما عملناش اي تقارير ولا حطينا اي قيم ولا اي حاجه. اول خطوه هندخل عليها، هندخل على الرو ماتيريالز عشان نبتدي نضيف اصناف. عندك طريقتين، ان انت بتعمل استلام مشتريات من بره، او بتعدل الكود. لو في اي حاجه بتعدله بادمن 1 2 3 انجليزي طبعا. هنعمل استلام مشتريات 200 مللي. هتحط رقم الفاتوره بتاعتك، اي رقم، الرقم الفاتوره اللي جايه لك، الكميه اللي عندك اللي استلمتها، ونعمل اد. هنا جالك ان هو تم. هتلاقي الرقم هنا ظهر. ادخل بعد كده ضيف كل المواد اللي عندك. كده احنا ضفنا كل المواد الخام
اللي احنا محتاجينها. دي المواد الخام وده الانتاج التام. طبعا احنا عملنا اضافة للمواد الخام. هندخل بعد كده نعمل تقرير انتاج ونشوف مع بعض ازاي بيتعمل. هنا ده بيدي لك المواد الخام اللي انت حطيتها. لو انت عاوز تشوف قبل ما تعمل التقرير، هنا هنكتب اسم المشرف وليكن أشرف. هنا التاريخ. هنا الصنف. هنا سرعة الخط هنقول 40,000 مثلا. هنا طبعا كرتون 200 عاوزين نعمل مثلا وليكن 10,000 كرتونة أنتجناها. البروفورم اللي استخدمناه 481,000 وأقول لك ليه دلوقتي. والكرتون المستخدم هنقول 10,500 عشان نعرف إن فيه هالك ونشوفه بيحسب الهالك إزاي. وده الستارت تايم والاند تايم، طبعا انت بتغير الكلام ده زي ما انت عاوز على حسب الانتاج بتاعك. وده وقت البريك. الحاجات دي اللي انت بتدخلها في تقرير الانتاج او المشرف بيدخلها في تقرير الانتاج. خلص الكلام ده بيعمل سيف ريبورت وهتلاقي القيم دي اتغيرت. القيم دي بعد ما تعمل التقرير الانتاج هتتغير وهتديك كل حاجة. هتديك الكفاءة، هتديك الانتاج السليم 480,000. انا حطيت 481,000 عشان يطلع لي 1000 هنا هالك بريفورم او هالك عبوات، والكرتون 500 هالك. وده وقت التوقف وده وقت التشغيل الاوبريتنج تايم. طيب تعالى بقى نروح للسجلات ونشوف السجلات عامله ازاي في الريكورد. نشوف السجل ده اتسجل ولا لا. ادي التقرير اتسجل اهوت. وبمجرد ما تعمل تقرير صيانه هيظهر لك هنا. ده تقرير التسليم. تسليم اللي انت سلمت بضاعه هنجيله دلوقتي. وده الرو ماتيريالز ان انت استلمت مواد خام. طيب تعالى نروح للصيانه بسرعه كده ونشوف ايه اللي بيتم في الصيانه. ليبل او لو عندك اكتر من خط هتختاره من هنا. تمام. بتروح بتشوف بتكتب اسم مشرف الصيانه وليكن احمد او الفن الصيانه. بيضغط هنا ويطلع له المواد طبعا هنا صوره المكنه. هنا المواد المستخدمة هنا البصر والسمع. فيها عربي وفيها انجليزي برضو عشان الناس تعرف، عرب او اجانب يعرفوا يستخدموها. هنا بيكتب الملاحظات بتاعته بعد ما يخلص بيحط تم. دي الصيانة الدورية بتتعمل كده. تمام. بيختار وطبعا بيكتب ملاحظاته في السير. تمام. هنا بقى السمارت اناليتكس ده اهم حاجة. بعد ما تعمل تقارير هيجيب لك بقى تحليل لكل شيء عندك للأخطاء وازاي تحليل لخط الإنتاج والأعطال ازاي يعني حاجات بالذكاء الاصطناعي مهمة جدا جدا للناس بتوع الصيانة. وازاي يحللوا الخط وكفاءته وجودة الماكينات وغيرها. لو رجعنا تاني على السجلات هنا على الريكوردز وندخل على المينتنانس لوج ونشوف ده سجل الصيانة اللي اتعملت. منها عطلين سجلناهم واعطال وصيانه دوريه اتسجلت. تمام. لو انت عاوز تحمل التقرير وتعمله اكسبورت تو اكسل بتتحمله عن طريق اكسل. وهنرجع وهجي لك بعد كده على التقارير كلها لو هقول لك ازاي تبعتها او ازاي تحفظها او تحملها. طيب احنا خدنا كده عرفنا الداشبورد اهوت. الداشبورد اهوت في الكفاءة بتاع الخطوط في الانتاج. اللي طبعا احنا عملنا تقرير واحد انتاج اللي هو 10,000. وهنا الكفاءة وده الانتاج 10,000. ودي المواد الخام والانتاج التام تسجل هنا. ده المواد دي التوصيات دي مهمة جدا. اللي هو بيقول لك المادة الخام فاضل لك هتقعد معاك قد ايه وهكذا. ندخل على اليوزرز او المستخدمين. ده لو انت عاوز تضيف مستخدم وتحدد له دوره وتختار وتعمل باسورد واسمه. دي ميزه كويسه جدا ان انت لو عاوز تضيف اي حد غير دول. طيب البوم اديتور ده مهم برضه جدا جدا ان انت لو عاوز تغير البوم بتاعك والاستهلاكات يعني. البروفورم يونتس عاوز تغير عدد، جبت صنف جديد في عدد بروفورم اقل او اكتر. الاستهلاكات
الغيره غيره الكرتون وغيره الليبل، الاسترتش فيلم ازاي برضو تغيره. كل دي حاجات لو انت عملت. وده طبعا هنا بتختار الصنف اللي انت عاوز تغير فيه. دي حاجات مهمه جدا عشان لو جبت صنف جديد او عدلت حاجه. ندخل بعد كده على السيتنج، والسيتنج دي مهمه برضو. آم، طبعا لو انت هنا بتعمل باك اب للسيستم او للسجلات بتاعتك، بتعمل لها باك اب ان انت بتحفظها عشان لو حصل اي حاجه وعاوز ترجع لها بتعمل ريستور من هنا. والاكسبورت داتا لو انت عاوز تبعت تعمل اكسبورت او تحمل السجلات اكسل او بي دي اف. طبعا اعتقد انه مش هيظهر هنا البي دي اف، بتعمل برضو بتحمله بي دي اف. طيب الحاجة التانية لو انت عاوز تبعت التقارير دي، آه، تبعت التقارير دي عن طريق ايميل، بتختار هنا الايميل زي مثلا اللي كنا عاملينه في انشاء مصنع. الايميلات اللي انت حطيتها بتعملها من هنا، هتنبعت اوتوماتيك الايميلات اللي انت حطيتها في خطوة انشاء المصنع. او من هنا بتختار انت عاوز تحط ايميل جديد وعاوز تبعته له، بتبعته له من هنا. وطالما انت وصلت للحتة دي فاعرف ان التطبيق عجبك، وتقديرا للمجهود اعمل اشتراك في القناة وجرب البرنامج والتطبيق، جربه وانت مش هتخسر حاجة. لو عجبك كمل فيه، لو ما عجبكش خلاص سيبه. ده تطبيق هيساعدك جدا، وده مش على فكرة ده مش بديل للاي ار بي، ده بجانب الاي ار بي لو انت عندك. التطبيق ده هيساعدك في عمل التقارير، وهيساعدك في كل شغل المصنع. هتلغي الورق وهتشتغل بنظام سهل وبسيط جدا. ونشوفكم في فيديو جديد، ولو في أي استفسار أو أي حاجة اكتب لي في التعليقات، ورقمي موجود على التطبيق نفسه. ابعت لي في أي وقت أنا هرد عليك إن شاء الله.